لك السوري، السوري هلا السوري صار بينقال عنه بالمخيمات. لك يا عرب يا عرب، آخ يا عرب، لك يا عرب نسيتوا مين السوري؟ لك آخ يا سوري، شو ضاع حقك يا أخوي يا سوري. إلا الله، إلا الله يا سوري، والله والله إلا الله. لك نحن السوريين روح اسألوا التاريخ عنا، بيقولوا لكم مين نحن. لك نحن اللي حوينا العالم، لك نحن السوريين اللي حوينا العالم. الشام وحمص، اللاذقية، حلب، إدلب، حماة، دير الزور، قامشلي، الحسكة، هدول إلهم يوم وإلهم تاريخ. هدول يوم اللي العالم كلها صار عندهم حروب، اجوا رجعوا لعندنا. ما قلنا لهم لا، ما قلنا لهم لاجئين، قلنا لهم ضيوف. هلا السوري بينقال عنه بالمخيم، السوري بينقال عنه لاجئ. هلا لك هلا صار السوري حقه فرنج محشومين يا السوريين. هلا يا دنيا يا عالم يا عرب يا يهود يا اوروبا يا اسلام يا مسيح، هلا نسيتوا مين هو السوري؟ لك السوري صرمايته، ها السوري صرمايته بالعالم كله. السوري صرمايته بالعالم كله. اخوي السوري واختي السورية، بإذن الله، بإذن الله إلا يوم، إلا يوم، إلا يوم، إلا يوم ناخذ حقنا من هالعالم. وبإذن الله، الله ما بينسي لنا حقنا. بإذن الله، الله ما بينسي لنا حقنا. حاجة طلع من بلدنا بالغصب إجباري عننا، من وراء الأكل، من وراء الذبح، من وراء اللي الذبح والدمار اللي صار بسوريا من وراء نظام الأسد. نحن طلعنا من وراء من وراء القهر، هسه بنطلع على غربتنا من القهر بزيادة. لك آخ، لك آخ يا سوري، لك آخ يا سوري. لو بيعرفوا على العالم مين انت، لو بيعرفوا شو يعني كلمة سوريا. لك العالم والله العالم حلمة تيجي على سوريا. هلا صرتوا تقولوا على السوري بالمخيم، السوري لاجئ. لا، بس سوري بالمخيم، بس الزمن جار عليه وقعد بمخيمات. روحوا يا عالم، الكم الله وإلا حق بدنا ناخذه بإذن الله.